سيدي ما مثلا سيدنا شنو يا اخوان وعلى اساس بديتي بالله سيناكي ناوي سياق لو شاكر خوش الاستاذ انا في الجماعه هسه باذن الله تعالى اذا بدأ في الوقت هسه اذا كان تريد وايد ولا سكن جنب ولا لو شاف القران شوف يا ناس ارجعوا الى كتاب الله وسنته هسه بدي ما يحكي هسه ان شاء الله شو اسمه ناوي سياق حكي شندري اسمعيني ما صار هذا زرته كميشه في القران يقول لا بس ما يحكي بكي هسه باذن الله بس رؤيا الشريعه القران الكريم قسم ثلاثة نبي شنو؟ لو تشيلين ما تسمعون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا هيدا ابن الجماعة جمالي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا ما يسلك يلا ابن لا إله إلا الله محمد رسول الله الخشى ولا أولياء نقرأ الأولياء يلا خش لي خذ خذ يدي اول شيء في سليماني انت زور برا ذكرت زور ذكر على كل شيء دكتور تبيك ما بس هذا شاب دكتور تا خوش بي انا والله سريع ما بيه بس لا وشيا شو اسمه صوتي سيكون كم شكل لسه باذن اخوي صار التمام صار مسؤولين كم شكل انا هم سينما لازم يكون في عمر شكل شيء لكن مسؤول عن مخاصيك وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين فقد برست بعم جمالي لا إله إلا الله محمد الله أكبر ما سكاب أود بلا بلا يقزز معنا لا تسوق ما بس هذا الأشياء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صلواتك جدا ليش؟ لا اله الا الله لا اله الا الله رسول الله لا تخاف يا رجل انسان يقول أوزنا زي قرآن إذا ما تريد كيف ما خوش إنسان دمنا تريد كيف أو زي قرآن وما نسمع صلى ساين كوديكي حتى نزل سنين كيف هذا الوجه سبحانه يبقى يسمع كلمة كل ما يستقبل زادته لا يجعل الله عمرك لا تجعل نبي بس خوشي لكن شو بدي نبي ما في خوشي تسمع ولا سالم حتى عمل استشفاء الفلوس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا وفي أخرج ما يحكي اليوم 31 7 2016 هسه باذن الله تعالى طيب انا ما اعرف الشفاء باذن الله تعالى انا كل الناس يرجع الى كتاب الله وسنه النبي صلى الله عليه وسلم هسه نتكلم ويا اخويا باللغه الكرديه المباركه ما يعيش ابد نهائيا هذا بنتنا هسه شو اسمه استاذ؟ او بس خاطر بوي ولا ولا هذه سناك عبد السلام عليكم سيدنا نبي تفسير سيدنا نبي حكي كذا حكي متفاهم مدير مدير ابد اخرتنا ما ليش اخرتني يقول ابد ما يعيش هسه يتمشى نبي تفسير خلكي كيري السلام عليكم عبد سعودينا نستفيق عليكم شكرا عبد تشوفني ايه خبركم شوف ما يعيش هسه باذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سيدات والاولاد عبد نبي تفسير لك شو اسمه نبي تفسير خلكي كيري عبد وصافرينا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا كساد بإذن الله تعالى افتح فمك وهذا إذن دوري خد بالكوا افتح فمك بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى يا الله يا الله يا الله خش فيه من ديخو بكو يا الله يا ربي سيدا بقرا أو دعاءك قبلي ورنا بدي باسم رب العالمين أنا أولياء نقرأ أولياء يلا خش فيه ديخو بكو دي استنى يا الله يا الله يا الله ديخو شويه بدي بركة دي يقول الاسلام يا الله دي زوبا دي خش فيه من كده شيء رسالة دي يا الله
ايش ما جعلك كبير وتشيبي بس صبر هذه ياخذ بكل لساني بسم الله الرحمن يا الله يا الله يا الله ياخذ منك بسم الله الرحمن الرحيم قل اوحي الي انه سمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فامنا به ولن نشرك بربنا احدا وانه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبه ولا ولدا مشكله من لك قريب لك منك دعاء مهم يا الله يا الله نادي شو نادي اشتغل معي اللهم صل على محمد دين يخب لك ها بس بآيات القرآن يجيب التاخينك دين يخب لك بيجي يا الله يلا بس راجع صوتك كمل اللهم صل على سيدنا محمد دين يخب لك بسم الله نتنسى لك قريب خذ اشرب وتقول يلا ما سكينك يا زين خرج يلا ما بس نستغفر الله من رب العالمين شفاف لك استغفر الله بوقا من ابوك هم اخوان شوف هذا رب العالمين شفاء لك قريب لك قريب وش انسان سيد كان امر زي القران يقول له ليه تعال سامشاكين اللهم صل على محمد ليه باخر ايماني قريب اخذ امر زي القران هاك شيء من تقول لي خذ قبل لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله بنيت اخوشا ابدا اخاف انا ما ابو ناقي تشهد انك خذ منك كاجي ده ولا فرد بلا ولا كاجي خوش يستان او كاجي با ايماني باخذ ولا اشهد ما مساجي شيء والله ده هل لك تصوير معي بس ما مسا اول شيء تكتب شيء لقى دكتور نو روجر زماني كبيره باخذ لسه قبل ناجا هذه السلام عليكم أول أنا بس سينا دكتور أسامة الرئيس هذا لا دكتور السليمون دكتور السليفات زباشا بخوي زوج شاكر ناوتشا أبا صوتيا أختي اليوم 15/3/2017 أختي دكتورة بالمستشفى معي في هسيت إن شاء الله دكتور نايتشا دكتور عزيز أبا صوتيا استاك شغلي من سمانو في باشا خوالي جان شمزار اختي دكتوره بالمستشفى معي اذا صار 9 ايام ردوان فيهم طبيبه بالمستشفى هسه اشاره باذن الله اليوم 15/3/2017 شمزار زي ما قايل استاذ دكتوره صوتي هذا لا امتي جزر استاذ ان شاء الله يا رب اخويا ما نسلوك لك هذا في نهايه دقائق شايف يا اخويا ما نسلوك عليك لو شريتك اخويا شويه الله اكبر سبحان ربنا على وبحمده سبحان ربنا على وبحمده تبدو القدوس رب الملائكة والصدر الوجه الذي خلقه وتقدم وصر بحوله وقوته وتبارك الله أحسن الخالقين الله أكبر. دكتور جماهير ما قلت يا جماعة هذا قلت نجي دكتور خان بعد تيرا دم دكتور جاب سنة القرآن سنة وياه بخوشي دكتور خستقاني دكتور شيخ هم في عيادات وستاف دكتور خان القرآن سنة وياه مشاكل بسم الله ناوي يا خبير شو ده هيك عيب الدنيا زل ليش الدنيا عيب الدنيا هيك عيب الدنيا بس زمان جيلا فعسيس لخستقاني قوت عند المان قاري الدنيا ايش عايمش اذا نيت نازاني ابى تستفيد دكتور خان يا ربي خذنا دكتور هذا الدكتور عزيز استاك تسوي بالنسبه لك قربان اخويا عشان نزل اخويا انا ثاني تبغى اخويا مسلم اخويا دكتور ثاني بعد الشيخ ملاك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن اجمل جمالك بسم أعوذ بالله من الشيطان عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا بسم الله لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا دكتورة خالد لبس أمري يا الله الله اكبر الله اكبر دكتور جان ما قلت داش كذا خوش جان قربان دكتور جان السلام عليكم قرباني بمبششاني ناوتيا عزيز انت انجليزي خسبكا برينو خوش اذا جاك كذا خوش يلا بهم صلاه الى سفي غمه صادق صلي على سيدنا دكتور جان بس يا جماعه قربان باك شو تصويرك على خوشيا اول خلفي سليماني زور بري ذكرت بدنا خوشا دكتور جان خوشا دكتور جان بانجليزي خسبكا خذ صوره كيف ام خلفك خسبكا ايات طبينا بي طبيكي قوري عن مسكيا
Thank you very much. You know very good? Yeah. Yeah, thank you very much. I can't speak. Yeah. I was speechless Yes. for 9 days. Thank you very much. Bu hamu jihad sabka shkaytu bu hamu jihad mala deveto. To ksheki Slimani. Kuma inshallah salamna kala to bnari charza kira hadu lama khidmatak. Thank you very much. I'm student of medical. I'm student. Yeah, of thank you very much. medical, Yeah. بس زنك توزي بس دكتور خان. Now I'm fine. I couldn't speak for 9 days, but now I can speak. دكتور يقول أنا كنت ما أتكلم الآن الحين أتكلم اليوم 17 على 15/3/2017 now very very good الإسلام زور باشم yes بس صوته بس yes القرآن شفاء Islam, yeah. oh الإسلام القرآن شفاء بلا I believe it. thank you very much I'm Muslim. ده مسلمان And Quran is it's a religion for all humanity, not just for Islam. الله أكبر وش الإسلام سباسي دكتور خان لكن كبنجيزي بهم جاي مساكين القرآن شفاء ما أشوف بس ما قليل يا الله 1 2 قل الله هاي صلي على النبي اللهم صل على محمد ليش كان جاي ماما من تدخل ما يسمع معك شو اسمها عشان يسمع ان شاء الله او يسلموني هالشي ما زالوا زوجته قبل رجاليه هسه ان شاء الله والشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. القرآن معجزة إلا اختار الله سنة الأنبياء والعالم. حسب الجامعين تقول أبغى يسمع أخلاص وأكبر شخصية بإذن الله. جاي يا الله يا الله الشاف يا الله يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أو بتبي هالشيء وزانه وجاب سكر لنا حساب يزني إخوان كانت ترى شوف هسه تبي بإذن الله تعالى ارجعوا يا العالم إلى القرآن وهذا القرآن معجزاني ما شيعات خوش إنسان شفاء بس شوية من الزمة خلقت الشهر ورينا قربان ورينا وركز هسه بنتنا لما داري كملا الأستاذ شاكر بيجوكم معجزة القرآن أنا معجزة مني القرآن معجزة لا تقول الشيخ علي عنده كرامات أنا ما عندي كرامات الكرامات القرآن هو معجزة القرآن هو دستور لكل العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. يا رب أنت الشافي أنت العظيم أنت الجبار أنت المتكبر أنت السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا رب إيش بنتنا شو اسمها؟ السليم يا طويل شهر بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله اسمعينا الله أكبر علي صوتك قل يا الله 1 2 3 ماما بابا يلا يا جماعة كلنا خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا قل 1 2 شو اسمك؟ الله أكبر الله يجمع زي القرآن فيروز وصلى الله على سيدنا ما مضبوط راسه الله أكبر الله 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 ارجعوا يا العالم إلى القرآن والسنة وصلى الله إليك سويتي السلام عليكم ورحمة الله. قل الله 1 2 والسلام عليكم ورحمة الله. أول مرة حضرتك ما يحكي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. يا رب إخوان شرعي يا ناس يكون شرع الله ما يشفينا من الطفولة ما يحكي يا الله أنت الشافي وأنا السبب. قل الله هي صلي على النبي اللهم صل على محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قل الله أول مرة يسمع اي والله السلام لأنك جالس زي ما كان جاي صراحه عجيب في يومها ورثه بارك الله فرحان ما عرفت كان ما يحكي والله اول مره الله اكبر اللهم صل على ترجع الى كتاب الله اللهم صل اللهم صل وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.